اسمعيني منيح يا بنت، حتى إذا بتقصي شعرك قصير وبتركبي على الموتور وبتعملي حالك صبي، وكمان بتخلي مانوشي تربط لك خيط الأخوة على إيدك، وبتجيبي لنا أكل وحلق ذهب، ما رح تمحي أخطائك. وهلأ ليك أنت رح تعتذر مني، غير هيك بتقدر تاخذ تاكسي. إيه خليني أقول لك شغلة، نحن هون بشاهبات، يعني شوفيرية التكاسي رح يسمعوا مني أنا مو منك. عفواً لو سمحتي، روقي روقي.